يلا اعبر اعبر، راح تفوز راح تفوز. وي، السلام عليكم، شوف شو اخباركم؟ وياكم مهدي من قناة اوغو. اليوم رجعت لكم فيديو جديد وراح اتحدى هذا ال noob يكمل الباركور. شوف هذا ال noob قدامي. جاهز يا ال noob؟ جاهز. شوفوا راح اشوفكم المرة الباركور، بس خليك هذا ال noob. ارجع ارجع، لا تتحرك بي ولا اخطي. المهم هذا الباركور مثل ما تشوفونه، طبعا راح يحاول يصعد منه، ما اعرف اذا راح يدبرها ولا لا، وين ادري. المهم راح يصعد على هذا الباب ال noob على الحديدة ويطفر منه ويصعد منه. طبعا انا هاي ما راح ادبرها ال noob هو. المهم ويصعد منه ويمشي هذا كله. المشكلة وين؟ راح يطفر على هذا الباب. من يصعد على هذا الباب راح يطفر على هذا الحدايد، ما اعرف شو يسمونهن، هاي اذا عبرهن. وهذا هنا خط النهاية يعني. المهم اذا افتهمتوا. طبعا هذا الخروف الثاني متجاوز على الاملاك الخاصة. المهم هسه نرجع لل noob. يلا جاهز يا ال noob؟ تعال تعال اصعد اصعد. ممنوع الغش، ممنوع ممنوع، اذا تغش اضربك. خطيته. يلا اصعد. تحداه اذا سواها، تحداه. هو انا ما سويتها، شفتها باليوتيوب شلون يسوون باركورات. صعد؟ لا يلا اصعد صعد صعد صعد. صدق هاي اطفر اطفر، اتحداك اتحداك. ايش رايكم اخبث عليه؟ طاح الاولى. عيدها عيدها، ارجع ارجع ارجع. وكما تشاهدون اعزائي المشاهدين ال noob يحاول يصعد. يلا اصعد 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 اصعد. يلا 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 يلا، سواها هاي، عبر الخطوة الاولى. خبث عليه، وي موت يا ال noob. يلا اصعد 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 بسرعة بسرعة اصعد. هسه خاف يستخدم game mode ويطير. موت يا ال noob، ممنوع ممنوع تغش. يلا اصعد يا ال noob، يلا يلا يلا. ايش فيه هذا؟ ارجع، ممنوع الغش. لا ارجع ارجع، تعال تعال تعال، ممنوع الغش. انزل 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 يا ال noob، ممنوع ارجع. ايش فيه ال noob؟ صرت انا ال noob لو هو. انزل هلا مكيف، انزل انزل يلا. انزل انزل ارجع ارجع ارجع. منين ما جيت؟ وين راح؟ هلا ايش وصلك هنا؟ انزل انزل. موت يا ال noob. فاز. ايه فاز. وين راح؟ ايه فزت. يلا انزل انزل انزل. هسه نصفق لك 3 مرات. ليش 3 مرات ما اعرف. المهم انزل انزل حل انزل، روح ارجع من البداية يلا. ويقول لك التهديد ما يفيد. المهم ارجع، مو هنا. انزل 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 انزل. يلا اصعد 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 اصعد. اذا ما تصعد اكتلك، حذرتك ما اسق لك اياها. اذا ما صعد اكتلك، وانا كل الحوار راح اكتلك. موت يوت يا ال noob. يلا يلا اصعد اصعد، ما راح اضربك، اصعد. اسمع راح اخليك تركز وتسوي اللي يعجبك، بس بشرط اذا تكمل التحدي انطيك هديه. شنو الشرط؟ المهم اصعد يلا يلا. اطفر. واحدة، وي الثانية، وي الثالثة. يلا بسرعة بسرعة اصعد. هيك هيك سوي، صير مثلي محترف. طبعا انا noob، انا noob. باركولي باركولي، صرت محترف بماينكرافت لان وي خسر. طبعا لعبت ويا مستر جيمز وهم غلبته. لك يلا يا ال noob. ها الف مبروك. ايش بيك ما عبرته من الاول؟ يلا اتحداك تعبر هاي. ايش بيه هذا؟ وي يلا اصعد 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 بسرعة اصعد. شفت شفت. اي عافية عافية، اعبر اعبر. ايش بيه هذا؟ خبث عليه لو لا؟ يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. اذا ما خبث عليك ما ارتاح. اصعد بس خليك تصعد. وي مات. ايش عجب ما يموت. يلا ايش قد noob انت؟ كارثة. روح روح، رحت بيها. اسمع اسمع، راح اخليك تكمل منها بس بشرط الجائزة بالنص. يلا يلا اطفر اطفر الاولى. شوف ايش راح اسوي له. اطفر noob. ايش قد noob. يلا بس هاي وتفوز. اطفر. وي يلا يلا بعد ما اغش ما اغش. اطفر الاولى الثاني. ايش قد noob. يلا يلا حتى ال noob من هنا تكمل، خليت لك هاي الحدايد حتى تكمل منها. يلا اعبر الاولى الثانية الثالثة. اتحداك تكمل الباب اذا ما خرب عليك كل شيء. ايش قد noob. يلا اعبر اعبر، راح تفوز راح تفوز. وي يلا اطفر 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 الاولى بسرعة. اتحداك تسوي الباب، انا موجود ما اخليك تسوي الباب. noob. noob. يلا يلا بسرعة، روح روح فيها روح. يلا كاف كاف بعد ما اغش ما اغش. يلا بسرعة بسرعة. ويق ويق انزل انزل. وي طيح غير طيح. يلا يلا بسرعة بسرعة بعد ما اغش. انا ما اغش. المهم رجعنا لكم بعد ما كملها ال noob. اتحداه يعبر هاي الحدايد. طبعا عاد عبر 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 عبر. ايش عجب؟ طار له. لا بس لحظة لحظة لحظة. ايش عجب عبر؟ صار له ساعة عالق بيها. اتحداك تعبرها. يلا يلا اتحد. ايش قد noob. اطفر اطفر اطفر. هنا هنا عافية. ايش عجب سواها؟ اتحداك تعبرها. يلا ما ظلك شيء، هاي اخر خطوة، اذا ما تعبر اضربك بال bow. اخيرا. ايش قد noob. عيدها عيدها عيدها، كمل كمل. وين راحت؟ ارجع ارجع، عيدها عيدها بسرعة بسرعة بسرعة، لا اضربك. يلا يلا. موت يا noob. شبيك صافون شبيك؟ وي يلا يلا فزت عافية. تعال تعال احتفل لك، تعال تعال تعال، عندي احتفالية لك، تعال. ترى جائزتك ثلاجة بدون سيارة بدون تايرات، مو ثلاجة. المهم اول شيء خلينا نحتفل ونطيق جائزتك. افتر افتر افتر، وي افتر افتر، هاي جائزتك. 1 2 وي موت، مات ال noob. الجائزة صارت لي. هلا وشلونكم؟ اضربك بس تتحرك اضربك. كتلني كتلني ال noob. ال noob حاصرني. لا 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 تضرب، كتلني كتلني. احسن حل راح اكسر الزجاج وافتر له من ورا البيت واكتله. بس لحظة لحظة، شوفوا شوفوا. لا لا لا، ارجع ارجع ارجع. منين جالي هذا ال noob؟ ارجع ارجع، اكتلك اكتلك، ارجع ارجع ارجع، لا تضرب لا تضرب، ارجع ارجع ارجع. هم كتلني. هلا السلام عليكم. لا تحرك، اضربك بس حرك. ارجع ارجع، موت يا noob، ارجع لا تحرك، موت. ضم سيفك ضمه، اكتلك ترى اكتلك، يعني اكتلك. المهم ارجع ارجع، لا تحرك لا تحرك، تستهزئ بيه؟ ارجع ولا لوحك يعني هيك. موت موت يا noob، ارجع لا تضرب، لا ارجع ارجع، اضم سلاحك. سلاح هذا شو اسمه وين؟ نبغى نضمه. ارجع. ها شو اختلت يا الجبان؟ ارجع اطلع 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 من اطلع. لا لا لا، هذا يحرق يحرق. موت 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 يا noob، موت موت. وي قتلته قتلته، واخيرا قتلته. شنطاني كل شيء ماكو. المهم بنهاية المقطع لازم تشترك بالقناة وتضغط like، وهذا ال noob راح اقتله، اذا ما قتله ما ارتاح. موت قتلني.